لقد طال الغياب، ولكن ما علينا. هاد المرة story time ديالي مع الترانات، وحيت انا نقدر نقول باللي ركبت اكثر من 200 مرة في الترانات في قل من 3 سنين، فراه شفت بزاف ديال الحوايج اللي ما نقدرش نبقى ساكت عليه. واول حاجة غادي نبدا بها اللي vraiment كتمرضني هي علاش فاش كنبغي نقطع ال train في l'application خاصني ندخل l'application نعمر فين غادي، كيولي يتحل ال site وكو كان غير كيتحلوا في les infos اللي دخلت من قبل. لا، خاصني نعاود ندير دوك les étapes كاملين اللي درت في l'application. علاش؟ بحال كتقول ديك l'application هي ديك ال tapis اللي مكتوبة فيها welcome وما فيدك بوالو، حيت ضروري خاصك تحل الباب. هادي الله يرحم لكم الوالدين الا شفتوا هذا الفيديو، واخا غالبا ما غاديش يتشاف هذا الفيديو هذا، صلحوا هاد اللعيبة حيت vraiment ما عندها ثمن. على الاقل حتى الا كنت غنولي نحل ال site نلقى ديك ال destination اللي اختاريت في l'application، ماشي نعاود كلشي à zéro بحال ما كان والو. انا كو كان عندي داك الجهد باش نكتب داك الشيء جوج ديال المرات كون كملت الاجوبة ديالي في الوطن. انا راه ما عييت ما حبست، ما علينا. والحاجة الثانية اللي الصراحة ما كيعانيوش منها بزاف هي فاش كتبغي تقطع في l'application، بغيت نقول ال site ما دايرين لكش باش تقطع معاك لشي animal ولا شي لعيبة، لا، حتى كتقطع في l'application كتمشي باش تركب في ال train وكيفاجئوك السلام عليكم، وعليكم السلام، فينا هي الرخصة ديال القط اللي غادي معاك؟ خويا راه ما كايناش في l'application. ما كايناش، ولكن كان خاصك تجي تقطع له هنايا. واخا ماشي مشكل غنقطع له هنايا. الصراحة بغيت نقطع له، ولكن خاصك تقطع حتى انت حيت ضروري خاص يكون معاك في نفس البي. ياك اخويا علاش ما دايريناش في l'application؟ ما كانوش الحيوانات فاش développa داك ال site ولا شنو؟ منيتكم داك ال site من نهار عقلت عليه هو داير بحال هكا، ما كيديفلوباش. ما عليناش، هادشي هذا ماشي مشكل، هانيه. ودابا عاد اجي نشوفوا ديك ال train مالها مسكين. بغيت غير نفهم حاجة وحده، هي ديك la clim اللي كتطلق شنو ال plan ديالها؟ في البرد طالقينها وفي الصيف لا. تخيل معايا كتكون راكب في ال train حتى كتبدا تحس براسك راك في الزنقة، غير الشتا اللي ما كتبقى. في الصيف كيطلقوها غير باش يدخل داك الصهد اللي كاين برا، كتهبط من ال train مخربق بحال كنتي مسافر على شي جمل، غا هو ال fastest edition. زيد على هذا الشيء ديك ختنا اللي كتقول لك المحطة فين وصلتي، ختنا عيات والله ما بقات قادرة تهضر، وليتي كتوصل لشي مدينة تقول لك راك عارف، ولات بحال داك التليفون اللي كان كيتباع في عاشوره شحال هادي، فاش كتقرب تسالي له الحجرة ما كيهضر ما كيسكت، كيبقى تسمع التخرشيش، الا ما حيتيلوش الحجرة ما كيسكتش. خلاص واحد العربة لا مشيتي حتى زقلتيها يا الرب العالي، غنسى شي حاجة سميتها بلاصتك. تخيل معايا انت في 25 وزقلتي حيت معطل ولا شي لعيبة وطلعتي يا ولدي في شي 19 ولا 22، قسما بالله على فاش كتوصل ديك 25 كتلقى الناس واقفين كيصفقوا لك بحال هكا، ما كتوصل كتشد بلاصتك كيقول لك عاود لينا اسطاد كيفاش توصلتي لهنا. يا الهي دابا دخلنا عليكم بالله، واش هادوك بيبان ديال العربة ولا ديال زولدي؟ كيلوا ما يحلهمش، انت كتجر وشي حد من الجهة الاخرى كيجر، وداك المسمار اللي شاد العربة اش كيبان لك كيترعد غا بوحدو، وواحد اخر واقف من ليه كيتسناك باش غير تبغي دوز يشدك من يدك ويجرك. خاص فارق على قدو باش تقدر دوز من عربه لعربه. تخيل، وهذا الشيء كامل وهاد المساعدات الانسانية كاملة وخاصك دوز دغيا. والله يا امك وتطلق داك الباب تيقسمك على جوج. اش هاد الحالة ناري. ونسيت باللي كاينين اصلا جوج بيبان. تخيل هاد les étapes كاملين اللي قلناهم خصك دوزهم جوج د المرات، يا ويلك وتكون بوحدك ومتقل. والله يا امك تتوحل ما بيناتهم بحال البكمه، تغوت تما ولا شكون حتى يكون داير شي واحد صدفة وخاصو يعيط لوحدين اخرين باش يحلوا داك الباب. راه والله حتى قصر ديال زولديك وما عندهمش دوك البيبان. مالكم اخوتي؟ انا راه ما عارفش اخوتي انا كندير نحل دوك البيبان. او كتحس براسك بحال كدوز من 16 ل 16. واش القضية غا بحال هكاك؟ حيت راه باب قصح من واحد، بحال دوك البيبان ديال زولديك واحد تقل من الاخر. اصلا في الطلعة ديال ال train كتعيا، فما بالو كتوصل للدرجة الاولى من تماك اخيرا غادي توصل لبلاصتك. وتخيل معايا ضربتي ديك التماره كاملة ووصلتي لبلاصتك بعد عناء طويلة، شي شحال تشرقت لك الجاكيطه وطاح لك sac ويدك بقات ما بين باب وباب واصل بحال جاي من شي حرب اهليه. كتوصل حتى كتلقى كل شيء عامر، دوك خوتنا اللي جالسين كيبقاو يشوفوا فيك كاملين بحال انت هو جورج قرداحي، وغادي تختار شكون اللي غادي تقصى منهم، شكون هو المقصي من المجموعة. شي كاملين تيبداو يقراو القران، يا ربي ما نكونش انا، يا ربي ما نكونش انا، يا ربي. كيبقى يشوف فيك بنص عين ديك اللي بديلها، يا ربي ماشي انا. مالو؟ حيت هو بلاصو بلاصتو عامرة، هو فيه ما يضرب تمارة البلاصو عاوتاني. وما انت كتقد تدور عينك مع تيكون الظلام، كتقد تدور عينك في الارقام بحال هكا. الكلبة ديالها 21 22 23، دير ديك اللعبة ديالها كتلقى بلاصتك، كتقول له خويا يسمح لي عافاك راه 21 هي بلاصتي. كيبقى يقول لك واش متاكد؟ زعما راه شوف عافاك غير عافاك شوف كيفاش دير، سير شي بلاصة اخرى جلس. خويا راه متاكد راه شي ضرب. اصلا فاش يقولك واش متاكد كتشدك السخفه، اواه كتبقى تفكر الماضي ديالك، ناري طلعت من 19 وضربت هادشي كامل باش نوصل ل 25، ناري عندك نكون زقلتو، واقيلا قريت 22 وانا سحب لي 25. تبقى ترجع بالماضي كامل ديالك حتى كتقلب تقول له لا خويا راه هي هادي، ناري عاوتاني واحد الفرحة، دابا سالات الفرحة وضارب مع داك خونا باش ينوض بعدا من بلاصتك. وبكل بساطة كيقول لك خويا انا راه المحطة الجاية غادي نهبط. يا خويا راه المحطة الجاية شحال مازال ليها؟ مازال 60 كيلومتر اخويا، انا يلاه طلعت، راه يلا حنا في المحطة اللي قبل من ديك المحطة اللي باغي تهبط فيها انت. عرفتي تعرف الحرب اللي دوزت باش نوصل لهنايا، راه كنت لقيتكم كتصفقوا لي وموجد لي بلاصة. نوض اصاحبي راه سخفت خويا، راه طلعت من 18، طلعت من 18 وانا جاي طارت لي يديا في الباب الاول وقلت هانيه غنوصل، غنحقق الحلم ديالي ونوصل للبلاصه ديالي. ناري كتولي بلاصتك حلم في ال train فاش كتطلع من 18 كتولي هدف اسمى، كيولي اكثر من الباك. يا الى عاد عرفت انا مال بنادم فاش كيطلع من شي بلاصة كيقول لك اجي نجلس هنايا، نوضوني نمشي نجلس عاوتاني في البلاصة اللي حداه، ما عندوش مشكل. اللهم هكا ولا يبقى يضرب تماره خصو ما شحال من كيلومتر باش يوصل اصاحبي. دابا فاش كتلقى بلاصتك وكينوض لك خونا واخا مقلق وانت كتقول له سمح لي وهادي فهمتي، راه هادي هي الحياة، ما عندنا ما نديرو، الحياة بغات بحال هكا، كل واحد كيضرب على رزقو، عندك ما دير. اش كيطرا؟ هو كينوض واحد العالم حداه كيكحز كيجلس بلاصتو تيقول لك اجي لهنايا. واش حنا غنعاودو من الاول عاوتاني؟ خويا انا راه ديك الحرب اللي ضربت عاد دابا واللي عاودت لداك خونا راه باغي نتكف داك القنش ونطلع في الشارجم، تسحب كندوخ جا لبلاصتك اخويا خليني نجلس. لا اخويا انا كيعجبني الشارجم، انت اش غتشوف؟ ها الصوار سحب كتشوف الاهرامات، مين غيدوز ال train كاع؟ سحب لخونا كيدوز الاهرامات ويدوز البندقية، انت راه الصوار والحجر. ناري شنو تفكرت، ناري شنو تفكرت. واحد النهار في رمضان انا كنت كندير ديما ال trajet، كل سيمانه تقريبا كنت كنهبط في رمضان، trajet طويل، غيوصل ال train الرباط فوقيشه ديال الفطور غيتبلانا، غطلع واحد ختنا، حنا جالسين كان compartiment ديالنا خاوية، كانوا غير جوج ديال العيالات حاطين فطور جايبين معاهم فطور والعيبات، وانا بوحدي تما. واحد الدريه كدوز كل جوج دقائق كدوز، كتبقى تشوف فينا وكتمشي، عاوتاني كتوقف كتشوف فينا وكتمشي، وهي باينة فهمتيني ماشي ديال داك ال train كيفاش نتفاهم والله ما ديال داك ال train. المهم ما عليناش، شوية وغتوقف قدامنا وتقول لينا بحال هكا. دابا اي واحد كيدخل تيسولكش، بقى خاوي كيجلس، ختنا بحال هكا. انا صافي عرفنا بلي راه ختنا ماشي من تما كاع. قالت لينا نقدر نجلس حداكم؟ ناري قلتها بواحد الطريقة ديال اجي خودي بلاصتي خوديها. قالت لها هذيك المرة، قالت لها مالك؟ حيت فهمتيني راك عارف الوقيته راه كلشي بنادم اللي كيركب في ال train فوقيشه ديال الفطور راه عارف ال plan كيفاش كيكون، بنادم كيكون جايب معاه فطور قهوة طرموساج، راه واحد العالم في شكال في ال train كيولي. المهم ما عليناش، ختنا حاطه داك الشيء فطور بلاطو، بنادم كيفطر كتعطيه كتقاد لك confiture. المهم حنا كنا بين ثلاثة كما قلت لك. دابا ختنا فاش دخلات وهي تقول لي هذيك المراة مالك؟ قلت لها مالك بنتي هكا مخلوعه؟ قالت لي راه فاش طلعت لل train قالت لي اول مرة كنطلع في ال train وفيما كنوقف شي بلاصة كيبقاو يشوفوا فيا الناس وما عرفتش كيفاش نتصرف. قلت لهم راه خفت، كتعاودنا حنا قلت لنا راه خفت. ويتقول لي علاش اول مرة ركبتي في ال train؟ قالت لي حيت طوموبيلتي خاسرة. واش صحاب كنقول لك فقيرة يا الفقير، اختنا اول مرة كتركب في ال train. تخيل معايا هاد اللعيبة هادي، اول مرة في حياتها، اختنا راه عندها شي 22 عام، اول مرة في حياتها كتمر من تجربه عرفتي بحال ديك ديال ساعة في الجحيم، والله تدوزاتها الصاط. راه ختنا vraiment تخلعات ديال بصح. واحد شوية دابا حنا خدامين كنهدنوا فيها، لا راه عادي راه هادي كتناو هادوك خوتنا اللي فيما كنوقف كيشوفوا فيا، هي راه ما عرفاتش باللي راه فاش كتوقف قدام شي compartiment كلشي تيبقى يقول يا ربي ماشي انا اللي غادي نوض. donc الشوفه اللي كيشوفوا فيها كانت عادية جدا، حنا بالنسبة ليا ما كانتش كتخلع، ولكن بالنسبة لشي واحد يلاه اول مرة غيركب في ال train راه غتجيه في شكل كيفاش كلشي كيشوف فيه. المهم ماشي راه في شكل هاد اللعيبة ديال كتبقى تشرح لشي واحد لاباس عليه الحياة اليومية ديال المغرب، كنهضروش على Maroc، المغرب راه في شكل هاد اللعيبة هادي راه vraiment في شكل. حتى ختنا بحال كتكتشف عالم اخر ويتقول لنا ما يمكن. وتقول لنا ما يمكنش نكري compartiment كامل. حنا نقولوا لا لا راه ما يمكنش، راه من غير لا بغيتي تخلصي البلايص كاملين. قلت لنا ماشي مشكل، لا اصلا خلصتي البلايص كاملين واش تسحبك بنادم زعما غيلقى البلايص خاويين يقول لك لا راه خشي راه البلايص كذا، كنت تخلصي ال train كامل غيطلع بنادم ساير وليتي حل لك بالساروت ويدخل يجلس. عليناش صافي حنا خدامين كنبردوا القضيه، لا ما تخافيش كذا. ديك المرة كتقول لي لا ما تخافيش راه ما كاين والو، انت جالسة معنا دابا ما غيطرا والو، هادي. ختنا يلا بدات كتحس براسها ولات مزيان، حتى شنو غادي يطرا؟ غيدخل يجلس معنا واحد خونا، داك خونا مع غادي يجلس، اول حاجة غادي يدير هي غادي يحيد صباطو في الباب وغيدخل. ختنا فاش غادي تشوف وغتخربق شي داكشي كامل اللي كنا كنحاولوا نفسروا ليها ونقولوا لها لا راه الدنيا زوينة والحياة زوينة. دخل داك خونا ضرب كلشي في ال zéro. ناري ختنا كي ولات، ختنا ولات صفراء، تخلعات vraiment تخلعات. فاش غادي يطرا هاد ال plan هذا ختنا صافي vraiment غتخلع ديال بصح. وهاد اللعيبة غنلاحظها انا ودوك جوج سيدات اللي كانوا معايا، وبطبيعة الحال حيت انا the super hero غادي نقول لها اجي جلسي في بلاصتي، حيت بلاصتي انا كانت في القنت وانا غنخرج نوقف برا حيت vraiment انا كنت عييت. صافي داكشي اللي كان، مشات جلست في بلاصتي كذا حتى شوية خونا غادي يبدا يدير واحد الاتاويش ديالو، مشينا كي دار العمارة، خونا يدير العمارة وختنا غتدهشر. شفت هاد الحماق كنشوف، عرفتي راه تنقول لك Train to Boston الصاد، mais ما كانش كيفاش بقات كتشوف ال train في ديك اللقطة، vraiment راه تخلعات. ولكن تنتي زدتي فيه، واش كاين شي واحد تيتخلع في ال train؟ عارف راسك كتخلعي مرة تبقاي ديري بحال هاد المغامرات، مرة راكبي في طاكسي صغير، مرة طاكسي كبير، شوية دوزي للطوبيس، عاد دوزي لل train، مرحلة. عرفتي شحال المغامرات هنايا. ما علينا دابا لين نفرض ان كلشي زوين والبيبان نحسبوهم salle ديال ال sport وخافوا علينا نوصلوا لل première classe. اش ديك الطواليط؟ واش خاصني نكون ضروري مايكل جاكسون باش نقدر ندير فيها شي حاجة؟ بحال واحد النهار طرا لي واحد ال plan فيها مع غادي ندخل للطواليط، ولكن بلاتي خصني نعاود لكم القصة كيفاش غنوصل للطواليط. تا راه ال train راه اي حاجة كديرها بحال شي حرب. انا جالس في القنت حدا الشرجم وامامي غابه من الارجل، كيف سوف اراوغ كل تلك الارجل؟ تستطر باش تنوض ود الرجل الاولى وخويا سمح لي، وكتقيس الاخر في عينيه وتقول له خويا سمح لي، عاد ارانا خصك تمشي للطواليط. مشكلة اخرى هادي، هادشي بدا غير هاد l'étape من بلاصتك للطواليط خاصها story time بوحده. ما عليناش، مع دخلت للطواليط في ال train هو يتقطع الضو، قسما بالله لا تقطع الضو في ال train. تخيل معايا الصاد ال train مقطوع فيها الاخر، وليت بحال مايكل جاكسون، راه وليت كندير شي حركات باش ما نطيحش. ناري الصاد نديرهم فوق خشبات المسرح. يقول لك مايكل جاكسون الصاد، والله مايكل جاكسون هذاك انا شفتو بعينيا ما يحيدلكش الطبيب. ترى بقيت كندير شي حركات الصاد باش ما نطيحش، ويا الرب العالي خاصني ما نزقلش الشبكة وفي نفس الوقت انا ما نطيحش، وخدام غير بالسمع حيت ما كتبان حتى شي حاجة. واحد برا مالو راه كيشوف بلي راه الباب مسدود، لا هو والو باغي يبراكيك في الطواليط، باغي يدخل نطرش والديك، تشوف الباب ما كيتحلش باغي تدخل انت مالك، ولكن بالسيف. هو تيقول عاوتاني راه الباب هذا معكس بحال دوك البيبان اللي كاينين لا، تيبقى يدفع فمو حتى كيبغي يحلو، حتى ماشي كيبغي يحل، تيبغي يدفع الطواليط كامل. والواره هي انا ما كانش داك الباب اصلا كيتسد، يا ويلك كتولي بحال سبايدر مان، شد الباب باش ما يتحلش عليك وشد راسك باش ما تطيحش، شحال مشده خصك تشد مان. السطر راشد اللعيبة راه خاصك تكون عندك مهارة مكتسبة فطرية باش تقدر دير شي حاجة في ديك الطواليط، كتخليها كتفكرك في دوك الحلمات اللي كتكون كتخنق فيهم، مراية وطواليط خاسرة وباب ما كيتسدش، والا تسد سير فوقاش تحل. وبلا ما نهضروا على انه كلشي خدام، وديك الطواليط بحد ذاتها ما عرفتها طواليط، ما عرفتها بركة مائية، ما تحس بها بحال جاتها الدوخه وردات، تقول ماشي مشكل اجي نكليكي على البوطونه السحريه اللي خشى فيه العفن، كتكليكي عليها كتسمع الزن. انت كيفاش الزن؟ الصوت خدامه و l'action فين هي؟ ولا فاش كتكليكي عليها شنو كدير؟ بحال شي قنبلة دريه، كتقول اش داني نبرك على داك المرض. الساطره تقدر هذيك داكشي اللي كاين تما وكامل يتهز. والواعره شنو هي ديك فاش كتدخل وكتلقاها عامرة اصلا، تلقاها بركة مائية ومع ال train غادا كتميل اليمين ولا اليسار، كتبقى تبان لك بحال شي زلافه د الحريره هزها شي برهوش وغادي كيهرق فيها من اليمين لليسار، اي حركة من ال train تخوي عليك داكشي. ما علينا، دابا اجي نهضروا على الناس اللي كيطلعوا لل train، واللي فيهم بطبيعة الحال انواع. كاين اللي كيطلع ينعس، الله يحسن الاوان، تيكون عيا وكيديه النعاس، وحتى هادو فيهم انواع. واحد ناعس وعارف راسو فين ناعس، وواحد ناعس وما عارفش بلي راه ديك ال train ماشي بيت النعاس. واش اخويا كتنعس وكتنشر كامل؟ واش سحاب لك جالسين في مأدبة الرحمن؟ الا انت طلقتي رجليك، انا رجليا نربعهم راه كاملين كيعياو لينا رجلينا، ولكن كنوض نضربوا واحد الوقيفه خفيفة وكنرجعوا لبلاصتنا، ماشي كنتنشروا. وماشي فاش نبغي انا نوض نطلق رجليا نلقاك انت منشور حدا الباب، والمشكلة ناعس. بلاتي بلاتي بلاتي، ناري شنو تفكر. الصراحة هادي غنشخصنها شوية اللعيبة هادي، وغادي نهضر في واحد الموضوع لا طالما ازعجني. كيفاش كنطلع لل train كنلقاها كاملة تيتيز، وفاش كنوصل لبلاصتي كنلقى ديك ال compartiment فيها غير الناس الكبار، بحال داخل لشي دار العجازه. وهذا الشيء هذا راه ماشي مرة، جوج، 10، 30، 200 مرة. بحال فاش كيبغيو يقطعوا لك كيقولوا واه بلاتي هذيك ليك ديال الناس الكبار خاصهم شي واحد صغير يهز لهم الباليزات ويعاونهم باش يجلسوا ويلقى لهم الرقم ديالهم، اجي نحطوا هاد خونا هذا. What the fuck الصاد، واش سحاب لك غنبقى جالس حدا دوك الناس الكبار غنستافد من قوانين الكون؟ جالس حدا نيوتن وما عرفت شكون. انا راه واخا ما كتشوفونيش كنبكي، ولكن راه كنبكي من الداخل، واخا الدموع ما كيسيلوش ليا كنبكي من الداخل. À part واحد اللعيبة ناري شنو تفكر، هي كيفاش انا الصاد فاش كنمشي نقطع ال train كتعطى لي نفس البلاصة، ماشي بحال خدام في شي ادارة، نفس البلاصة نفس ال poste. تقدر الصاد تكون طالع لل train تقول لهم بغيت الفلان فلان، يقول لك سير الرقم كذا وكذا. تخيل معايا راه اكثر من 150 مرة كنركب في نفس البلاصة في l'aller وفي ال retour. ولا كاع لما لقيتش الناس كبار كنلقى شي واحد جايب معاه شي 33 ولد الصاد، شي بحال مكاجين، وتقول واش واحد فيهم جالس في بلاصتو من غير واحد هو اللي تيكون ناعس. وهذاك اللي ناعس فاش كنوصلوا للرباط كيفاق كيطلق لنا شي موال وكيولي ناعس، واحد فوق الطبلة وواحد فوق la valise، حتى واحد شوية كتقول له هبط خليني نحط ال sac ديالي، انت كتسنى مو الدور فيه باش يهبط، حتى كتسمعها كتقول بلال حشم شوية وكحز خلي السيد يحط ال sac ديالو. ياك اختي فاش كحز شوية بطا ولدك ولا اللوحو من تما زوين هادي كحز. ما كتجلس كتلقى واحد مخشيك حدا رجلك، déjà هو كان مخلينو تما، كيبدا يزطم عليك كتقول اجي نشوف شنو هادشي اللي قاصني. كتهبط مع الضو طافي وانت شاد غير التليفون كدور باش تشوف الضو، حتى كيبان لك وجه حداك. ناري كمية الرعب الصات اللي كطرى لك في ديك الساعة. كيفاش ولد الفوق وولد على ما عندكمش غير هاد الجوج هادو، واحد اخر لتحت، واحد تيغوت وواحد تيجري، وباهم ومالهم فرحانين بحال حنا اللي جايين عندهم ضياف. السلام عليكم، عافاك فاش طلع ال train راه كاين الناس اللي باغيين يرتاحوا، سكتوا ولادكم شوية وعلموهم بلي راه حشومه يغوتوا في واحد البلاصة اللي فيها الناس، وقول لهم يجلسوا في بلايصهم، ماشي واحد كيجرني من رجلي والاخر كيطلع التليفون شنو كندير. بحال واحد المرة انا كنت جالس حدا الشرجم وقدامي ديك الطبلة وقدامي واحد البرهوش وحداه همو، داك البرهوش غتقدر تكون عنده واحد 11 عام، شافني شديت التليفون حتى كنتفاجئ باللي راه واحد الوجه جا بيني وبين راس جا بيني وبين تليفون الصاد تخشى بحال هكا. راه ال train غادي يشد شي فرنساي كيقلب امك فوق الباليزات، جلس في بلاصتك. ولا غوت شي واحد بطبيعة الحال غنقول لك تضرب انا ولدك ولا شي حاجة، ولكن هضر معاه بالعقل وقول له سكت يا ولدي. النوبة الاولى راه يقدر يسكت، الا ما سكتش واللي يقول له سكت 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 راه معنا الناس سكت، وهكا غادي يسكت. غير هو عندك تمشي دير هاد الحركة هادي وتقول له سكت ويبدا يغوت، ها خليه اخويا صافي، ها خليه يطلع فوق الطبلة وقرب، ها خليه، حيت اللهم يطلع فوق الطبلة ولا نصدقوا في داك الغوات ديال والو ديال ما كيسكتش والو، يغوت ربي اللي خلقو. خونا اللي غادي صايك ال train كيسمع الغوات تيبدا يكلاكسوني بالعاني باش ما يبقاش يسمعو. واش دخلنا عليكم بالله كاين شي واحد عنده 10 سنين وكيغوت بحال هكاك، باش يقول لك ما عارفش فوقاش يعرف هاد خونا هذا حتى يدير 25 عام. والله يهديكم، هضروا مع ولادكم ما تبقاوش تغوتوا في ال train. راه هادشي قلناها باش حتى انت ركبتي شي نهار ونسيتي ولادك في الدار ما تلقاش شي بروش كيغوت حداك. صافي يلا فكر فيها. الصراحة كنت غنسالي الفيديو هنا، ولكن وانا نتفكر واحد اللعيبة. دوك خوتنا اللي خدامين في la gare كاينين شي وحدين الله يعمر ليهم الدار، وكاينين شي وحدين بحال غادي تدخل ال train ديالهم توسخ بحال هكا تيحسبك شو جاي يركب لي في ال train، كيبقى يتعامل معاك بواحد الطريقة في شكال. اصلا كتفوت معاه 3 ديال الاسئلة تيليمينيك صافي، كتولي عنده الصاد زايد ناقص 3 ديال الاسئلة ال max، تزيدوا الرابع يتفرقع عليك تما. لاباس شوية كلشي مزيان. واش انا غنقطع ال train؟ ما بغيتيش نسولك اخويا معاش غتجي ال train ولا اين وحده كاينه، ما بغيتيش نسولك والو، جي عندك نقول لك قطع لي اخويا ال train اللي بغيتي. المهم كان هذا هو الاخر ديال الفيديو، ودابا راه وصلت 8 ديال الصباح وانا باقي ما ناست. نتلاقاو فيديو جديد. ولا عجبكم بحال هذا ال plan هذا ديال story time، خليوه في كومونتيرات، راكم عارفين. تهلاو.